السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة. دونك إذا كنتوا أول مرة تزوروا القناة نقول لكم أبونيفو وضغطوا على زر الجرس باش يوصل لكم الجديد. الموضوع تاع اليوم إن شاء الله راح نهضر على موضوع تاع طلب الجنسية الفرنسية عن طريق الزواج، لانه انا طلبتها عن طريق الزواج. مو ماغي عنده لا ناسيوناليتي فرونسيز، باسكو جو بونس كاين تقدروا تطلبوها باغ ديكري ولا باغ ترافاي ولا. دونك لو سوجي تاعنا تاع اليوم هو عن طريق الزواج. دونك لو فوندردي، هذا لو فوندردي اللي فات، le vendredi le 26 avril يعني كدرت l'entretien final مع la préfecture. بالنسبة en fait l'entretien final مع la préfecture. Donc أنا كنت سقسيت هذيك المرأة كي درت l'entretien à la fin de l'entretien. Elle m'a dit en fait est-ce que vous avez des questions à poser. أنا قلت لها oui. قلت لها شحال بعد لونتروتيان فينال تاع لا بريفيكتور شحال يبقاو، شحال نقعد نستنى باش تكون عندي الجنسيه. قالت لي اون فات سي ان ديلي اونتر 4 و 6 موا، لازم تسنى 4 الى 6 شهور ومن بعد يبعثولك ان بابيي كون كوا فات ils ont accepté la nationalité. وقلت لها زعما اسكو ils ont le droit de refuser، اسكو عندهم الدروا كي ريفوزيو لا ناسيوناليتي، لا ناسيوناليتي يمدوا لي لا ناسيوناليتي. قالت لي باغ مارياج اون فات سي ان دروا، عندك الحق 100% باش تكون عندك الجنسيه الفرنسيه، بما انه زوجك عنده الجنسيه انت سي ان دروا كيكون عندك الحق 100% باش يعطوها لك. ما يعطوها لكش غير واذا كنتي ارتكبتي جريمه، باغ اكزومبل جريمه كيما هي قالت لي سي تو ابراكي une banque ou quelque comme ça, ou sinon généralement qu'ils acceptent les dossiers. دونك ما قبل ما راح نهضر لكم على لونتروتيان فينال تاع لا بريفيكتور، راح نقسمها راح نهضر لكم اولا على لي بابي، واش من لي بابي اللي لازم اللي طالب الجنسيه، ومن بعد راح نهضر لكم على لونتروتيان. جو بونس كو جو في ديفيزي سيت en fait ce sujet là على دو فيديو هكذاك باش ما يكونش الفيديو ثقيل وما يكونش ممل. راح نبداو بالاوراق المطلوبه والشروط. واش من الشروط اللي لازم؟ الشروط اللي لازم هو انه كيكون عندكم 4 سنوات زواج، 4 سنوات زواج و 3 سنين وانتم عايشين هنايا في فرنسا. باغ اكزومبل نقول لكم مثال، زعما يكون مثال. دونك نقول لكم مثلا تزوجت في هذا العام في الجزائر، وجيت في هذا العام الثاني لفرنسا. دونك نتوما تحسبوا هذاك العام اللي تزوجتوا في الجزائر، لانه عن بالي كي انا كيما انا كتزوجت في الجزائر وسنيت كمو ماغي دار لي ديمارش باش نجي لهنا لفرنسا. دونك هذيك هما يحسبوا 4 سنوات زواج. دونك هذا العام تزوجت فيه، هذا العام جيت فيه لفرنسا. دونك نتوما تحسبوا لا دات دو مارياج ديالكم، نحسبوا لا دات دو مارياج ومن بعد 3 زون نتوما ساكنين هنايا في فرنسا. ان شاء الله يا ربي كيكون مفهوم. واذا كون حققتوا هذا الشرط لازم ابري لازم توجدوا لي بابي تاعكم. راح نقول لكم لي بابي مع لي ديتاي. راح نحاول نختصر باش لا فيديو ما تجيش طويله. ليسونسيال لي بابي فورنير، لازم تكون عندكم لازم اكت دو نيسونس
acte de naissance original يعني وين ساكنين. par exemple انا في الجزائر كنديرها في الجزائر ولازم تكون en français واذا ما كانتش en français لازم نديروا لها traduction en fait mais يعني pas de souci toutes les mairies en fait soit en français soit en Tunisie soit au Maroc et déroulent les actes de naissance en français. ثاني حاجة لازم acte de mariage moins de 3 mois. Acte de mariage moins de 3 mois كديروا l'original ou كديروا une photocopie. l'acte de mariage bien sûr انا كي تزوجت في الجزائر كان عندي livret de famille algérien وكي جيت لهنا لفرنسا عندي un livret de famille français. l'acte de mariage كتطلبوه من نونت لو نونت كيدير لكم acte de mariage. وثاني حاجه كتطلبوا ثاني acte de naissance تاع الابن ديالكم يعني si vous avez des enfants كتطلبوا acte de naissance. اما بالنسبه للزوج لازم شهاده الميلاد اوريجينال وثاني ديروها ان فوتوكوبي. انا في شهاده الميلاد تاع زوجي ما كانش فيه مكتوبه كي لا ناسيوناليتي فرونسيز مكتوبه فيه إليني في المنطقه اللي زاد فيها هنا في فرنسا مي ماشي مكتوب عنده لا ناسيوناليتي فرونسيز. دونك طلبوا مني الجنسيه en fait الجنسيه الفرنسيه دو مون ماري. هذه الجنسيه الفرنسيه لازم تطلبوها من تريبونال. لازم جاب لي ربي كتدو مون ماري en fait il a amené شهاده الميلاد تاع يماه وتاع باباه مانيش شافيه اكزاكتومون شنو لي بابي اللي داهم. المهم داهم لو تريبونال. كي داهم لو تريبونال هما داروا لونكات ديالهم ومن بعد شهر باش عطاولو ان فات لو بابيي كي بروف بلي عنده لا ناسيوناليتي فرونسيز. دونك انا كنصيحه نقولها لكم واذا بديتو ديروا لي ديمارش بور افوار لا ناسيوناليتي ديروا لاك دو نيسونس دو فوتر ان فات الزوج ولا الزوجه تاعكم اللي عنده الجنسيه وكديروا لا ناسيوناليتي ان فات الورقه هذيك كتقول بليك انه فرنسي اللي هكذاك باش ما تضيعوش الوقت. Donc voilà, لازم photocopie de votre titre de séjour en fait la carte de titre de séjour de 10 ans avec لازم كديروا لها photocopie. ومن بعد لازم كتعطيو en fait l'adresse actuelle كتعطيو la preuve تاع l'adresse actuelle soit une facture تاع EDF soit téléphone soit contrat de bail conjoint en fait. soit les taxes d'habitation soit إذا كان عندكم un compte commun en fait un compte bancaire commun كتمدوه ثاني مي دو بريفيرونس كتحطوا كامل الاوراق المطلوبه هكذاك باش ما تضيعوش الوقت ومن بعد لانه لو كان يرفزوا en fait كيشوفوا الاوراق كيطلبوا الاوراق و سورتو en fait في المناطق اللي انا عقبت من لو بينس راح نهضر معاه عليه في لافان تاع لا فيديو لانه كاين مناطق جبل ربي كيما ليل كيما باريس en fait هذو لي بابي كامل فولونفويي en fait بار كوريي ماشي كيما المنطقه اللي نسكن فيها. هذا راح نهضر لكم عليه في الاخر. المهم سي ميو en fait d'avoir tous les papiers ديروه في لونفلوب ديالكم هكذاك باش يكون لو دوسي ديالكم كامل. Donc pour adresse actuelle en fait pour l'adresse تاعكم actuelle لازم ديروا la facture تاع l'EDF la facture تاع téléphone le contrat تاع le bail taxe d'habitation attestation bancaire en fait كيما قلت لكم le compte إذا كان عندكم un compte conjoint en fait bancaire كتمدوا le compte bancaire. ولازم لازم كتكون une preuve
لازم كتكون تاني une preuve بليك عايشين ensemble. Donc هذيك لا بروف سوا تكون acte de naissance يعني شهادة الميلاد تاع vos enfants, soit avis d'imposition تاع les impôts, soit les attestations تاع la CAF, les attestations تاع la CAF. l'essentiel هذوما كتحطوهم في الملف تاعكم هكذا اون فات كيما قلت لكم. ما يكونش خلل، ما يكونش زعما ما تكونش عراقيل في لو دوسي ديالكم. دونك فوالا كيما قلت لكم. دونك فوالا لازم انا واش مديت، انا مديت افي اون فات دابوزيسيون فيسكال، مديت لي زامبو، ومديت ثاني الورقه تاع لا كاف، ومديت ثاني لاك دي نيسونس تاع مون فيس كون كوا on est vraiment ensemble. Bon, par rapport la maison, مديت l'EDF, ومديت ثاني téléphone en fait, la facture تاع téléphone portable. Donc voilà. Donc après لازم le casier judiciaire étranger en fait, le casier judiciaire en fait, le casier judiciaire. Donc لازم كتطلبوه من القنصلية الجزائرية ولا القنصلية تاع البلد ديالكم. انا رحت للقنصلية تاع الجزائر هنا en France. دونك مديت لها 5 اورو وقالوا لي وخليت النيميرو تاعي. المهم سنيت واحد 3 سمانات هكذاك ومدولي en fait ils m'ont envoyé un message, قالوا لي comme quoi votre casier judiciaire est prêt, اروحي تريكوبيريه. دونك رحت ريكوبيريت لو casier judiciaire. وثاني الحاجه الاخيره هو ان ديبلوم. لازم تكون عندكم ان ديبلوم فرونسي، واذا ما كانش عندكم ديبلوم فرونسي لازم تكون عندكم ان ديبلوم en fait à certain niveau en fait هنا en France, et c'est un diplôme B1, un diplôme en fait en français B1. انا ما j'ai pas passé le DELF B1. انا لانه عندي un diplôme français هو le CAP petite enfance. donc عندي le CAP petite enfance. درت لا فوتوكوبي تاع لو دوسي هذا و دونك ديروا فوتوكوبي. اذا كان عندكم نتوما دالف بي 1 كديروا فوتوكوبي تاع دالف بي 1 وكتغارديو نتوما لو ديبلوم تاعكم. المهم دونك فوالا بالنسبه لدالف بي 1 لازم كتجوزوا هذاك الامتحان. وهذاك الامتحان جبر ربي الثمن تاعو هو 140 اورو. انا جو كونساي en fait si vous êtes يعني مستعدين كتعقبوا الامتحان لازم كتعقبوه. المهم اذا لازم en fait لي ديمارش هذوما ما تسناوش حتى توصلوا 4 سنين وانتوما هنايا في فرنسا ومن بعد تبداو ديروا في لي ديمارش. انا ننصحكم اذا كنتوا عندكم غير 3 سنين هنا في فرنسا تبداو ديروا en fait لي ديمارش هذو لانه باغ اكزومبل نقول لكم باغ اكزومبل لو دالف بي 1 هذا جي اون كوبين en fait وصلت 4 سنين ولكن خصها لو دالف بي 1 لازم تعقب en fait وصلت 4 سنين او موا دافريل باش تعقب لو دالف بي 1. الرونديفو تاعها الموا د جوان باش موا د جوان و موا د جويي هكذاك باش تعقب ليكزامان. دونك راح تضيعوا كالكو بتي موا. ان شاء الله يا ربي كيكون واضح واش حبيت نقول. اما زعما بالنسبه للناس اللي عندهم غير عامين هنا في فرنسا كتقدروا دومونديو لا فورماسيون دالف بي 1 بالنسبه للغه الفرنسيه من بول امبلوا. يعني il va vous former en fait pour la formation وهما ثاني اللي حيخلصوا l'examen. donc parce que je vois beaucoup dans certains commentaires في بعض كي ندخل بعض القنوات يعني dans certains commentaires يعني les gens كيقول لك انا ما نعرفش نهضر فرونسي وهذا الامتحان صعيب.
معليش لا علينا، يعني الامتحان صعيب تقدروا دومونديو من بول امبلوا، كدومونديو لهم لبول امبلوا كتعقبوا لازم تكونوا مسجلين في بول امبلوا، لازم دومونديو من بول امبلوا ومن بعد تقدروا دومونديو من بول امبلوا اون فورماسيون دو ديلف بي 1. هما يفورما il va vous former en fait وراح يعطيوكم وتعقبوا l'examen. Donc voilà, peut-être une solution pour des gens en fait qui ont des difficultés en français. دونك ولازم ان تامر تاع 55 ان تامر فيسكال تاع 55 اورو. ولازم ثاني تيليشارجيو ان فورمولير دو زيكزامبلير هذاك لو فورمولير حتى تعمروا فيه اسم اللقب واسم الاب واسم الام ليسونسيال ان فات وثاني بالاسم واللقب تاع الزوج تاعي، يعني دو فورمولير باغي واحد ليا واحد لزوجي. المهم هذاك تاعي يفو با اون فات باردون هذاك لو فورمولير لي اون فات اللي عمرتو انا يفو با فير دي فوت، يفو با فريمون فير دي فوت لانه هذاك هو اللي هذاك هو المعلومات اللي كاين في هذاك لو فورمولير. هذاك يشدو هذاك لو فورمولير باش يدير لكم الجنسيه، يعني في لاكارت فرونساز ديالكم حيكتبوا لكم المعلومات اللي درتوهم في هذاك الفورمولير. دونك هذاك الفورمولير il faut pas faire des fautes en fait, il faut pas faire vraiment des fautes. Et Anne, le jour de l'entretien, en fait, elle m'a donné le formulaire, elle m'a dit il faut bien le vérifier qu'il n'y a pas de faute. سورتو ما كان وين زدت انا ولا وين زاد بابا ولا وين زاد يما ولا لا دات نيسونس ديالهم. قالت لي لانه في لا كارت فرونساز اون فات راح يظهروا هاد يعني مي كوردوني. دونك فوالا بالنسبه لهدايا. دونك انا كي توجدوا كامل لي بابيي تاعكم حنايا في المنطقه اللي نسكنوا فيها كنعبوا من لو بيمس. لو بيمس هذا سي ان اورغانيزم كي فيريفي كامل لي بابيي avant la préfecture. دونك انا هو العام اللي فات اللي جي بريباري تو لي بابيي هادو درتهم دون ان انفلوب. ومن بعد هذيك لونفلوب ديتها لو بيمس. Le PIMS, elle a fermé l'enveloppe ou dart un tampon en fait تاع PIMS sur le papier وقالوا لي هذاك l'enveloppe jamais لا تحليه، واذا كنت حليتي هذاك l'enveloppe en fait la nationalité ما حش يقبلوا لك، ما حش يدوا لك un rendez-vous pour la nationalité. donc في المنطقه اللي نسكن فيها انا كتلبت من لو بيمس. دونك انا احتفظت بيان سور بلونفلوب هذيك ومن بعد بعثوا لي ان ميساج في لو بورتابل بريفكتور بعد عام ايوا بعد عام بعثوا لي ميساج قالوا لي لازم تبعث لي هذيك لونفلوب لا بريفكتور. دونك بعثت هذيك لونفلوب لا بريفكتور. سيتي كوا سيتي au mois de octobre, mois de novembre et au mois d'avril. Oui, mois d'avril, début avril, ils m'ont envoyé un message قالوا لي عندك le 26 avril عندك un rendez-vous à la préfecture لازم تجي انت والزوج ديالك. وعلاش حنا في المنطقه كنعقبوا من البنس؟ لانه كاين بزاف لو دوسي تاعهم il était pas complet ومن بعد يعقبوا la préfecture donc ils vont attendre. انا كيما قلت لكم لا ناسيوناليتي تاع مون ماري تاع قبيلات لو بيمس كي عقبت لو بيمس قالت لي فوالا كتخصك لا ناسيوناليتي دو فوتر ماري. donc c'est un organisme qui aide en fait pour vérifier les papiers هكذاك باش انا ما نضيعش الوقت ولا بريفكتور ما تضيعش الوقت. donc je sais en fait le PIMS هذا c'est pas le cas pour tout le monde. Je pense que en fait moi j'ai ma cousine à Lille. Donc à Lille en fait il faut tout mettre dans un courrier et enfin une enveloppe ou la préfecture. Et je pense qu'à Paris c'est pareil en fait. L'autre jour en fait je suis rentrée sur le site de Paris, c'est écrit en fait envoyé par courrier. donc انا كنقول لكم هو واش درت انايا باش عرفت بليك لو بينس. شديت لو نيميرو تاع لا بريفكتور. كي شديت لو نيميرو تاع لا بريفكتور عيطت لهم قلت لهم فوالا جي تو مي دوكيمون اي تو كيفاش ندير. هما اللي قالوا لي لازم تروحي
هما اللي قالوا لي لازم تروحي لو بيمس، لازم تشدي رونديفو في لو بيمس. دونك نتوما كتعيطوا لو نيميرو تاع لا بريفكتور تاعكم، باغ اكزومبل سي باري كتشدوا النيميرو تاع التليفون، كتعيطوا لا بريفكتور وكتطلبوا منهم كيفاش لي ديمارش ان فات، اسكو تبعثوهم بار كوريي. مي موا جي لو كو سيتي بار كوريي، دونك اذا كانت بار كوريي لازم لازم تحطوا كامل ان فات لي بابيي، كامل لي بابيي اللي طلبوها، اللي طلبوهم منكم، كما يكونش نقص في لو بابيي باش ما يرفوزيوش لو دوسي ديالكم. دونك فوالا بور سيت فيديو، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. واذا كانت عجبتكم ابونيفو. لا غالب لا فيديو طويله لانه فيها بزاف حوايج ادير. دونك في لا فيديو في لا بروشين فيديو راح نهضر لكم على لونتروتيان اللي درتو في لا بريفكتور، ونقول لكم واش من لي كيسيون اللي بوزات لي لا دام. دونك نقول لكم على بروشين فوا، وتهلاو في وحدكم ان شاء الله.